يعز علي ألا تأتي معنا يا أبا الرياح. كنت أتمنى يا ولدي، لكن يبدو أن المرض تحالف مع السن. يقولون أنك تجاوزت 100 يا أبا الرياح، هل هذا صحيح؟ الصحيح أنك ستنتصر يا ابن القاسم. لا ترهق نفسك بالكلام. أرى النصر مسطورا على جبينك يا بني. سنفتقدك يا أبا الرياح. بلغ تحياتي للبنى والعجوز أبي هارون. أستودعك الله أيها الرجل الطيب. تصحبك السلامة يا أغلى الأبناء.